شعلات النار، شعلتها كاع في الاول باش من نجي نطيب نبقى النار شاعله باش ما الدخان ما يعمينيش. تلقى الفيديو. نطلق الفيديو. السلام عليكم المشاهدين ديالنا الحباب العزاز الغاليين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ الصحة لاباس، الامور هانيه؟ نتمنىكم يا ربي تكونوا كاملين بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. خوتي ان شاء الله هذا النهار الا كتاب بغينا نشاركوا معكم العادات والتقاليد ديالنا في هذا الشهر المبارك ديال العام الجديد ديال يناير. بغينا نشاركوا معكم، بغينا نهضر معكم من الاول، بقاو معنا وتابعوا الفيديو من الاول حتى الاخر، عطيونا شي بصيمات شي like اخوتي، شجعونا الفيديو. الله يدخل علينا هذا العام علينا وعليكم الصحة والسلامة ان شاء الله، وطول العمر ومغفرة الذنوب يا الحباب ديالنا. حنا في العادات والتقاليد ديالنا نبداو معكم الفيديو بلا ما نطولوا عليكم. بسم الله. حنا في راس العام حنا كنطيبوا بالكوكش اخوتي. بسم الله ما شاء الله. وغادي نطيبوا بركوكش في الكانون، الصراحة ما نديروش في البوطه. بركوكش ديال راس العام الناير ديالنا كنطيبوه في الكانون، والكانون يكون جديد. حنا الله يرحمها ويسقفها في هذا النهار ان شاء الله يا ربي، ويرحم جميع الاموات ديالنا والامه ديال الاسلامية. كان ملي يدخل العام الجديد، كما يدخل العام الجديد فاتحة كانت الكانون خصها تحفره وتبين التراب. العادات والتقاليد ديالنا في العائلة ديالنا. وما كديرش المنصب، كدبر ثلاثة الحجرات، كل حجره من جهة. هذا هو العادات. حنا من 2024 قدمنا الكانون، بدلنا التقاليد ديالنا، ولكن انايا راني من جيت امين انا كنت قرا جيسي جاك الخير. انا راني بالكانوتيه راني ملستاه ورديته جديد، زعما نسيت بحال الا حفرت. ريح على الكرسي، ارتاح شوية تنمشي نحط لك التغدى. ارتاح حتى نكملوا الفيديو، صبر معنا وكل العام الجديد. بسم الله ما شاء الله. نبدا بسم الله. بسم الله على الصلاة على الرسول، رسول الله سيدنا محمد. حنا خوتي راني خلطت كلشي. هنا راه عندي العدس والفول والكبيله والجلبانه هذيك الخضراء. هنا عندي الحمص كما تشوفوا معنا باش نشاركوا معكم البركوكش ديالنا خوتي ديال الجهة ديالنا المنطقة الشرقية. كريمة راه حنا راه من الناس من المنطقة الشرقية في النواحي ديال وجده. بزاف الناس كيقول لك يا كريمة انت بركي عايشه. حنا راه في النواحي ديال وجده، وجده حيت معروفة هنايا في الجهة الشرقية. وهذا اللحم كنشكروا ناس وجده بزاف بزاف، ونحييهم على بركوكش، معروفين بركوكش وكران وبريده والكعك. هذا هو الناس وجده باش معروفين. بغينا نشتركوا معكم القوام ديال البركوكش ديالنا. بسم الله. هنا عندي المطيشه والبصله خوتي، القزبر والمعدنوس والكرافس. هذه هي القوام ديال البركوكش. وغادي نزيد عليهم الزيت. نتمنى تعجبكم الطريقة ديال البركوكش ديالنا. البركوكش راه مفتول باليد ديال المراة القرويه البدوية اللي كيفتلوه. زيت الزيت، خصني شي حاجة غادي نزيد. بسم الله. شوية ديال الملح، ها كوكوط كبيرة، الملح عينكم ميزانكم تكونوا طيبوا. عندي الخرقوم هنايا، جبت كاع الخواطه هنا، حبه كحلوله السودانية، خرقوم، سكينجبير، العطريه في مرة. هنا عندي الكروية، الكروية خصكم كريمة ضروري طيب بها. هاد المنطقة ديالنا هنا كلهم كيطيبوا بالكرويه والكبابه بركوكش. وشوية التحميره وزعفران على حسب اللون، يبغي اللون. واخا درت الخرقوم راه كيبغيو البركوكش ولا الشربه ولا الشعرية ولا الطعم، كيبغي الصراحة الله اللون. وغادي نرجعوهم في الكانون الخوت. ايوا يلا شحالها شاعله. بسم الله. نخلطهم مزيان. طحنا في المونينيكس، خليهم لا يتشحروا ولا يتقلى مباشرة، خو عليهم الماء. شو الكانون الجديد اخوتي من طيبناه كي جا فيه الطياب غزال تبارك الله. كيبان هاد تقول لكم اللايك، هضروا على المشاهدين. السلام عليكم، كي دايرين؟ هاد النهار عرفتي نطيب بردوش ودي وماما حنا دارتنا، حنايا دارتنا ديري ماما الناير. الناير عرفتي شكون هو؟ هبه ما راهش متبعة بركوكش، متبعة دوك الحوايج اللي كناكلوهم مور البركوكش. وعلاش راها طامعه دركي؟ قالت لك حنا، قالت لي حنا، قالت لها بركوكش مع الناير. صافي قولوا تابعونا الفيديو حتى نوجدوا العادات والتقاليد ديالنا، وغادي نشاركوا معكم كلشي. شاركنا معكم الطريقة ديالنا ديال البركوكش. وبركوكش ديالي يا الخوت ها هو. شوفوا يا الخواتات اللي يعجبكم بركوكش، انا رطبته بالماء غادي نغسله. راكي واخا حتى ترطبيه راه مفتول باليد، هاد البركوكش راه باليد مفتول. باش انا نوريه لكم في الطبق اخوتي راني حتى رطبته وتفكرت. وغادي نخوي عليه الماء يرطب، دركي راه يابس، هذا راه مفتول ويابس على خاطرو. شوف كتغسليه بالماء عاد ترجعيه يطيب. ها شوفوا الحباب ديالنا، هذا هو البركوكش ديال الجهة ديالنا ديال الوجاده، هذا راه ماشي ديال السوق، هذا راه مفتول. خليكم معنا حتى تشوفوا العادات والتقاليد ديالنا ديال راس السنة ديالنا. لاباس مزيانه صحيحه، يا شحال توحشنا هذيك الجلسة مزينتها. ان شاء الله من نجي ديري لنا تما بركوكش ان شاء الله، ديري لنا الحريره، ديري لنا الماكلة على النار، ماكله النار زينة ان شاء الله يا ربي. الله يجيبكم على خير ان شاء الله يا رب العالمين. انتوما كتجيو vacances في الصيف، شكون انتوما قابلنا؟ كتجيو vacances في الحمان يا اختي، الناس بغيت تبرد واش انا نقابل الكانون. ديري لنا تما خبز الفرينة، ديري لنا العدس، هذيك النهار شهيتينا بالعدس. عجبك العدس؟ والله الا داك العدس والله ما راني نافق راسي، لا عجب شحال من متبعات ديالي الله يحفظهم. ان شاء الله يا ربي الله يجيبكم على خير ويحفظكم ان شاء الله، ونديروا لكم اي حاجة اللي جات في خاطركم نديروها لكم. ما كرهناش راكي معنا في هاد اوا نجي في الصراحة ديال الشتا زينة وديال الصيف زينة، اللي عندها الوقت يجي في الصيف يجي في المشتا فوق ما كتاب. ومرحبا بكم كاملين. ان شاء الله يطول العمر والله يا ربي. ايوا شو دايما فرحانين ان شاء الله يا ربي ان شاء الله. هذه هي المشاهدين اختي راها كتهضر معايا دايرة appel وراها تشهد، قالت الجلسة ديال الكانون المتبعة ديالي اختي من اسبانيا. الله يجازيكم وراكم كاع اسمحين كاع خواتاتي وخوتي كلهم خواتاتي، انا عندي المتبعين ديالي كلهم خوتي وخواتاتي. بسم الله. ايوا هاني الله يا ربي يحفظه ليك ان شاء الله ويطول عمرك ان شاء الله، كلهم خواتاتي وخوتي وحبابي وحباباتي والاصدقاء ديالي. ايوا شتي اختي حنا شاركنا معاك المردود ديالنا كاع بالكانون مباشرة بالكاميرا تشوفيه. واش راكي تطبخيه ولا؟ وهذا بركوكش مفور وراني كنتسبخ ها دركي صافي راه طيبت القوام كل القوام طاب وراني يعني خلطو درك، راني زدت له المطشه ديال القوطي، زدت له جوج كنورات ودرت له العطريه في الاول. هذا هو البركوكش ديالنا. والله الا شهيتينا تكوني صبتي فيه السمن الحار. ايوا تابعي الفيديو ان شاء الله وغادي يعجبك، وديري الطريقة ديال اختك كريمة وراكي غادي تنجح لك 100%. ايوا ان شاء الله ان شاء الله. ايوا ان شاء الله. وها انتم معنا تاكلوا بالصحة والراحة ان شاء الله وطول العمر يا ربي ان شاء الله. انا بينا لك بالكاميرا عاود تابعينا في الفيديو وقوليها كاع للحباب وخواتاتنا، قوليها لهم وندخلوا الفيديو الجديد ان شاء الله يا ربي. ايوا بالسلامة وخليناك على خير اختي، الله يجازيك بخير، الله يطول في العمر ديالك. واللي بغى يتواصل مع اختو كريمة كما قلت لكم في الفيديو اللي قبل النمرة ديالي، مرحبا بكم اخوتي، انا راني نجاوب كلشي خوتي وخواتاتي كلهم نجاوبهم، خواتاتي خارج المغرب وخواتاتي داخل المغرب. ان شاء الله. يلاه راه سبحان الله النهار متبع دخلوا عندي بزاف، يلاه هضر عندي واحد المتبع دركي قال لي راني دخلت عندك القناة ديالك وراه شجعني مسكين، الله يجازيه بخير. وثاني هضرتي معايا انت، الله يطول في العمر ديالكم. وبركوكش ديالنا الخوت ها هو وجاد ديالنا، يا حنا درنا واحد القصيعه ديال المردود الخوت ديال كيقولوا البركوكش ولا المردود شي وحده كيقولوا كل واحد كيقول شي كيقول العيش، كل واحد كيقول الخوت. والله لا مرحبا بكم، زيدوا تاكلوا ان شاء الله بالصحة والهنا. هذا هو بركوكش ديالنا الحباب ديالنا ديال النار الخوت. انا نسيت بركوكش كل. حتى نتوما ان شاء الله تكونوا نيتوا بالخير وعلى خير، ومرحبا بالجميع ان شاء الله يا رب العالمين. وغادي نشاركوا معكم العادات والتقاليد ديالنا الخوت. لا راه عندنا شوية د اللوز، شوية د الكركاع، شوية د الحلوة، داك الشيء على قد الحال. عرفتي درت جديد. جاهزين درنا في الطبق حنا البدويات كنعملو كلشي. خلطو هذه الحلوة خوتي. هذيك هي الحلوة اللي كنا باغي نشريوها، شريناها. شريناها اليوم في النهاية. ها. فتحيها ليها. المسكه ونفتح الحلوة في الصينية ديالنا خوتي. بعد ما غادي ناكلو بركوكش خلطو كلشي في الطبق. يا هادشي جبنا خوتي على قد الحال، كلشي غالي، كل واحد الله يحسن العون. هي المسكه راه فرقه هبه، هذه الحلوة. هذه طاطم جوا اللي كنا نشريوها شافوا حنان. جبتو لنا حنان قلات كلشي. لا انا قولي عمتي، قولي عمتي. عمتي. اشتركنا معكم العادات والتقاليد الخوت، هادو كيكونوا يديروا بحال هاد العوايد هادو بحال هكا كيديروا حتى في الاعراس، كيخلطوا كلشي في الطبق. هذا هو الطبق خلطناه الخوت. شي خلطت لكم الطبق انا في الجنة خوتي المشاهدين. المشاهدين ديالنا في الجنة. درنا داكشي على قد الحال اخوتي اللي عندنا، بغينا نشاركوا معكم ونفرحوا بالناير ديالنا. هذا تبسيط ديال الدرا ما درناش اخوتي نهار الناير بصراحة، كان نهار 11 سبتو صباح الحد، وحنايا اختي كتقرا ما نبغيوش حتى نتجمعوا العائلة. علاش غير كي بغات تاكلي؟ قلت لها تحلت غير كولي. هبه خلات المردود، ها هو بغاش تاكل المردود، جات تاكل الحلويات. وهذا الكعك الخوت، الكعك الوجدي ومردود بركوكش وجدي. هذا الكعك راه الوجدي، شوفوا الكعك كي داير تبارك الله ما شاء الله. فتي غير بوحديتو، ما قاصح ما والو، ما يابس ما والو، كان شوية داير الثمن. هذا خوتي الحلوة غير العادية. والصينيه ها هي قدامكم، حتى شي حاجة ما خديناها عليكم. هذا هو النهير ديالنا، احتفلنا بالناير، شاركنا مع المشاهدين ديالنا بالصحة والراحة والعقوبة ل 100 سنة ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله هاد 2024 تخرج علينا بمغفرة الذنوب ان شاء الله يا ربي. بانوا لي ديك القصعه اللي كلات كلاوه. صحاتكم وخليناكم على خير، ونتلاقاو شي فيديو اخر ان شاء الله يا خوتي يا خواتاتي. تكونوا حتى نتوما فوتوا شي ليلة بحال هذه زينة غزاله، وكل واحد على قدو، الانسان يفرح باللي داكشي اللي كاين يقنع به. وحنا غادي نفرقوا هذا الشيء هكذا، وحنا دايرين واحد العلفه ديال الطور، نشوفوا شكون اللي غادي يطيح فيه. عندها الزهرة طيح في العلفه. يلا انا طحت يدري صافي صافي غادي دير الحق الزوج. من حيت غادي نفرقوا خوتي الحراج هكا، غادي نفرقوهم ونديروا واحد الحق زيادة، واللي طاحت فيه العلفه يدي زوج ديال الحقوق. دا دريس صافي اللي غادي يطيح فيا. ايوا بصحتك وكتابت لك. كيقول لك اسيدي العام ديالك ان شاء الله العادات والتقاليد ديالنا هي العلفه. لا خويا جات فما خويا هذيك كبير عليا. كان حنا في العادات ديالنا كنلوحوا واحد العلفه في بركوكش من يكون يطيب. يقول لك اسيدي ايه العادات والتقاليد وصافي، وما داكشي كلشي بالمكاتب ديال الله. يقول لك يكون عامة ان شاء الله مبروك وعامة غزال وبالحلاوه ان شاء الله تستمر. العقوبة للمشاهدين وخليناكم على خير. دوك غادي نخوي اتاي. شاركوا مع المشاهدين ديالنا وكملوا الفيديو ديالنا وناكلوا. صافي خداها صافي خد حتى نكمل. عندها صايبه ما تهزوش حتى نقسموا. نتوما بثلاثة تاكلوا هادو وخلونا انا وياك. خليو صافي. قالت لك هي هبه كاع ما هضرتش. ما عيل عمتي اللي دات عيد ميلاد ماشي انت. قالت لك راه ديال هبه، هذا ديال هبه. عمتي دات عيد هي صحاب عيد. قالت لك بنات عمتي واش هو النعير؟ عرفتوش بابا. قلت لها راه حنا العادات والتقاليد. وخليناكم على خير ان شاء الله، نتلاقاو شي فيديو اخر يعجبكم هذا الفيديو وتعطيونا شي بصمة وشي لايك. بالصحة والهنا. زيد تاكلي يا فتحي. صبروا صبروا غادي نعطيكم بالحساب. ما ديروش.